This is you ending fire, and we shall burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and over the mountainside. High. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Calling out, Father, prepare as we will watch the flames. Bonjour نجيب، ça va؟ لاباس؟ اهلا وسهلا، bonjour الناس الكل، شنو احوالكم؟ لاباس؟ وحشناكم. انتم تتفرجوا bien sûr في ديار تونس، واليوم باش نوريكم الدار اللي حكينا عليها برشا اللي هي بيت الحوته. بيت الحوته، وباش نشوفوا علاش اسمها بيت الحوته. نتفضلوا نعملوا دوره مع بعضنا وتفسر لنا علاش بيت الحوته. الله يبارك. نمشيو هكا ولا هكا؟ نعم. تفضل. I hope that you remember me. Donc هذه هي تو باش نشوفوا بيت الحوته. بيت الحوته oui. اللي تسميت عليها دار. Très bien. تفضلي. اما نجيب تحسها متطرفة شوية على بقية البيوت. ها؟ اي ما هو exprès، هذيك privée، هذه كلها وحدها. ما احلاها ال piscine نتاعها، ها؟ وقاعدة البر. مفتاح الحوته. تفضل. يعيشك. ما احلاها ياسر intime البيت. هاي. ما احلاها. كلها حوت partout. اي. Avec la coupole. فهمت؟ هذه قبه صغيرونه وفرش هكايا متحفن simple على الاخر، كلها bien sûr حوت. تحوت عليهم الجماعة اللي يجيو يسكنوا هونيا. اي تحوت عليهم الكل. ايواش هذه قلت لي normalement بيت ال couple معناتها jeunes mariés مازالوا كي ها؟ اي ils ont l'intimité, c'est sympathique. على الاخر sympathique. و l'architecture elle est faite convenablement. وتبدا باردة هذا نتصورها انا على الاخر في الصيف، ما يسحقوش هذول ال climatiseurs. تبارك الله على البحر. Piscine directement. Oui. I hope that you remember me. أنا عندي في الدار الضيافة بيت الحوتة عندي 5 بيوت. Oui. هي بابوشة. اي. تفضل. اسمع بابوشة. بابوشة. كل شيء بابوش، les abat-jour. الطاولة بابوشة كبيرة جايبها من اندونيسيا. D'accord. فيها des millions d'années. وال cheminée تحسها اثار حسيلو. اثار هي. Fossile، فهمت؟ ايه. وال cheminée عملتها ال forme بابوشة باش وقت اللي في الشتاء ينجم يعمل ال cheminée، فهمت؟ والبيوت الكلهم spacieuses كيف ما هكايا معناتها. عملهم des suites exprès. Oui. Donc هذايا قداش فيها deux personnes انما نجموا الناس اي bien sûr les enfants on peut mettre، نجموا نحطوا lit d'appoint. اي نحطوا الصغار. Très bien. Y a de l'espace. Mais واسع. ال vue نتاعها. هذايا ال vue اللي تعطي على برا. على ال piscine على الغابة. Sympathique. Très sympathique. Oui. هذه الخمسة؟ خمسة oui. تفضل سيام، هذه بيت الخمسة. هذا نتاع جدتي هي وكلها، هذيك ال cheminée. Donc اسمها الخمسة على خاطر حاطط فيها في cheminée فما الخمسة. زاد كيف كيف ال petits détails نراوه. في الوحده، في ال garde-robe هذيك. même la petite chaise en forme de main فاطمه. اه، sympathique على الاخر، انا تهبل. chaise en forme de main فاطمه. bon، حاجات ياسر مزيانه في البيت وفي بيت الحوته في دار الضيافة الكل. نحب نذكركم اللي السيد هذايا يخدم في بلجيكا، مواطنين بالخارج، معناتها كيف يروح لتونس في عوض يتفرهد في الصيف هاكا يعديه كلها بني، تبارك الله، ملا فريدة ملا شيخه. اما bon، اذا كان معناتها تعب هذايا باش يعطينا حاجة مزيانه كيف هكا، علاش؟ ان شاء الله اللي يروحوا يبداو يبنيو. وانت مش architecte de formation، شنو؟ je suis designer. designer، voilà. je suis créateur. voilà، هانا فهمنا الموضوع. Raise a glass for the last time, calling out Father. Prepare as we will watch the flames burn on and on. The mountainside, desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollow souls. I see fire. سي مليح بيت الفلوكه. محلاها. avec des maquettes de voiliers. على الاخر، les petits détails اللي فيها محلاهم على الاخر. عود لقيته في الشط، دهنته pour faire les vagues. اي، وحطيت فوقهم الواحد وشدد، صحيح، معناتها شدد اموره، ما يبداش واحد رايح تهبط عليه لوح. لا لا لا، bien fixé، sécurité. باهي. وهذاك الحبل خارج من البحر. Il y a un grand bateau، استعملته. اه، لقيته في الشط. لقيته في الشط مطيش، استعملته. oui. هما des poulies de bateau. لا، وال niche اللي حاطط فيها الفوق الوحدات هذوك، المنارات هكا، المنارات. oui، bateaux. و les bateaux منين خذيتهم؟ انت صنعتهم ولا شريتهم هذوك؟ لا لا، شريتهم قدم، هذا قدم، شريتهم من d'accord. donc انت الغرامة نتاعك تمشي نهار كامل les brocantes. لا، وش نختار حاجات ونحضر في الدار، عندي سنين. ما كل مرة تزيد حويجه. كل مرة تزيد حويجه و dans ma tête. ولا شو اسمهم هذوكم؟ هذوما les tables de nuit. tables de nuit انت cabine de plage. انت انا صنعتهم. d'accord. cabine de plage. اي، فيهم حويته زاد. كل شيء تابع. sympathique، حلو حلو. وربي الوحيد المنارات الكبار هذوكم كيف ما في الباب البرا. ولا لا، هذوكم شريتهم، لا، شريتهم. aussi. اه، شريتهم. اما انا يعني نعطي des artisans يعملوا لي الحاجه. اما تاخذ برشا وقت وانت تعمل في ال collection تاع مثلا par thème، تقول البيت هذايا باش نردها بيت نتاع نعرفش نتاع. لا، انا كيش نعمل انا؟ انا عندي les pièces et en fonction de ça je fais l'architecture، هكاك نعمل انا. معناتها انت تحكي على les pièces هذوما، على les pièces، مثلا اذا عندك un voilier تقول لا، هذا باش نعمل له بيت. نعمل له بيت، هكاك نعمل. باهي، هذه حاجة originale على الاخر. انا في بالي واحد يعمل بيت وبعديك يقول لا، حتى باش نجبد. هذيك لا، تعمل بيت وما تلقاهاش الواحد تاعها. Donc لازم نلقى انا قبل باش نعمل بيت عليها. Donc à l'envers، je travaille à l'envers. هاي سيام، تفضل، هذه بيت الهند اللي فيها الكل جاي من الهند. ياسر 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 مزيانه بيت الهند. ياسر محلاها، ياسر spacieuse وبالحق معناتها حاجات originales، انا اول مرة والساري، pardon، الساري اللي عامل بهم les rideaux. الساريات كلهم، الجماعة الكل. والباب هذاك جاي من قصر في الهند. وهذيك ال cheminée en forme de تاج محل. تاج محل، اي. وهذه لا، هذوما les saris، ce sont tous des saris. وهذيك balançoire. هذا هو مشكل يركبوا عليه على الفيوله في بالي انا. balançoire d'enfant. اسمع. Pour se balancer، il manquait les chaînes. و la baignoire elle est là. وهذوما الحصانة كيف كيف زاده؟ كيف من الهند زاده كيف. وهذاك بودا شنو ولا شنو اللي بودا. ياسر مزيانين les détails ياسر. وهذوما اللوحات طاحوا من الباب قعدوا في القاعة خليتهم فم. يا اخي قلت خلينا ندخلهم في décoration. وهذا تقعد تلم فيهم برشا معناتها شو نفس بديتهم تعمل في ال collection بتاعك من بكري وكلهم مع بعضهم معناتها. لا لا، كل مرة نلقى حاجة نحطها de côté في الجراج. اي ما كي تلقى حاجة مثلا نجم نلقى قطعه ولا اثنين، مش نشري نعش 40 قطعه نقول. لا، كل عام نشري قطعه جديدة ونحضر في روحي. وبعدين وانت déjà وقتها tu as une idée باش تردها معناتها من maison de بيت الحوته. باهي الكل. Stand by and we will watch the flames burn over and over the mountainside. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Calling out, Father, prepare as we will watch the flames burn over and over the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. And I see fire hollow and soul. I see fire burning the trees. I hope that you remember me. Surely I'll do the same. Come finding mountain holes. We got too close to the flame. Calling out, Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn on and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire. You remember me. Donc نجيب الدنيا تقلبت شوية لبرا ولا فما ريح et tout، donc نكملوا كلامنا هوني وباش نحكيو على اسم بيت الحوته. علاش بالضبط بيت الحوته وشنو علاقتها زاده بالحوت؟ باهي، هي بيت الحوته خاطر انا اول بيت وقت اللي بنيتها الفوق عملت الشباك نتاعها في forme حوته، هذاك سميتها بيت الحوته. وجات par hasard بيت الحوته مش دار حوته، خاطر دار الضيافة كلهم ديار من المغرب لتونس. الوحيدة اللي مسميها بيت الحوته هي نتاعي انا l'unique. وعلاش سميتها بيت الحوته؟ خاطر امي برجها بالحوت ومرتي برجها بالحوت. يا عيني على النساء. صح عليهم. Par respect انا عملتها سميتها بيت الحوته، مش نحوت على روحي، بيت الحوته. نجيب من الاول كانت عندك الفكرة انك باش تعمل معناتها une maison d'hôtes، بيت الحوته باش تولي من بعديك une maison d'hôtes، والا juste من الاول كنت تقول tiens انا باش نعمل بيت لروحي نجي نشيخ فيها، puisque كنت تسكن في بلجيكا، il faut expliquer ça aux gens aussi. معناتها تسكن في بلجيكا تهبط لهنا لتونس في الصيف. كنت juste حاطط ال projet هذايا معناتها حابب تتفرهد في بيت الحوته والا؟ انا من الاول عملتها لي انا ولاصحابي. انا نحب j'aime bien partager، واصحابي ديما يجيو حدايا، وكل عام نجي نبني الصيف كامل تقاني مرتي ولدي في الشط وانا تقاني مع البناي. ملا جو حسين. الصيف تعدى في البني. في البني والشيخات، فهمت؟ كل شيء خرج فيه من راسي. ما عنديش، je travaille sur le tas. والبناية راح يعطيهم الصحة، باهيين، فهمت؟ ونخدموا بعضنا la main dans la main جميع. انا نخدم كل بداية معاهم. وفي البرنامج وقت اللي كملتها، اصحابي الكل قالوا علاش ما تعملهاش دار الضيافه؟ نجيب ال propriétaire نتاع دار الضيافه، اللي يملك دار الضيافه، تحسوا un ambassadeur نتاع l'image نتاع بلاده في عينين العباد اللي باش تجيه وتشوف الدار هذيك شنو اللي فيها و les détails اللي فيها. انت في بيت الحوته نراو برشا حاجات جايبهم من les voyages نتاعك. هوني نسالوا على ال touche التونسية عندنا، ويني؟ والله انا الاكثرية وقت اللي يجوني العباد يقولوا لي نجيب ربحنا تذكره الطياره، يعني كان ما خدينا، يعني كان خدينا الطيارة ومشينا لبلاصه اخرى. عندي ال seul coin اللي هو تشبه شوية un peu dans le style mauresque هو بيت الخمسه، فهمت؟ اما البقية الكل un peu من كل بلاصه، فهمت؟ وهذاك الهدف نتاعي. انا عملتها spécial، ما عملتهاش كيما عاملين الكل نقلوا على المغرب ولا حاجه، هي c'est unique. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Calling out, Father, prepare as we will. Watch the flames burn over and over the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see color inside the mountain. هذوما les tableaux اللي كلهم sont signés رؤوف جارا، وهو صاحب نجيب، bien sûr ال propriétaire نتاع بيت الحوته. خلينا نشوفوا l'apport نتاع رؤوف l'artiste بالنسبة لل projet هذا. تفضلوا رؤوف، bonjour. اهلا. اهلا وسهلا، ça va؟ لاباس؟ عسلامة عسلامة، ها شنو احوالك؟ ça va؟ والله لاباس. كنت نحكي ونقول اللي معناتها انت عندك une touche personnelle bien sûr واضافه قاعد تقدم فيها النجيب هذا بمعزه ولا شنو؟ خاطر الصحبة ولا خاطر معناتها مأمن بال projet نتاعو؟ اه oui، ال projet نتاع نجيب il est très intéressant. هو نجيب مغامر. Il est sauvage، معناه يحب ال nature وديما هارب، ما يمشيش. توا قليبيا المدينة ما يمشيلاش، يمشي لها مرة في الدرا قداش، وما يشوفوش لا يعرفوه لا في بروكسل ولا في قليبيا. direct يجي بالطيارة يهبط لهنا ويدخل وما عادش يخرج. وديما عنده nouveauté ديما. donc انت شنو باش حبيت؟ احنا من الصغرى اصدقاء، هو il est artiste bon من l'école des beaux-arts. Bon انا قبله dans le temps، معناها سما اكبر منه انا وفرد تخمام وجوكم فرد monde. وفرد oui. كي نلقاو روحنا في الجو نتاعو هنا بحذا، انا من l'atelier نتاعي تتعدى بحذاه هوني اللي هو في البورت، كي نقلق من ال vue نتاعي اللي غادي نجي بحذاه لهنا باش نخلقوا جو اخر. باهي، انا سمعت اللي فما projet يحضر فيه نجيب اللي قال لي نحب الدار هذه تولي كاينها مركز ثقافي، معناتها يجيو les artistes du monde entier ويجيو هوني يقعدوا، وعلاش لا ils exposent في l'atelier هذا والا يعرفوا برواحهم حتى الاهالي المنطقة ولا في تونس. Donc هذاك علاش انت هكا ساهمت في احنا باش نعملوه lié بان festival، هو عندنا festival في قليبيا. Festival méditerranéen في البرج، مربوط بالبرج، باش نعملوه lié بيت الحوته هنا. هنا يجيو لهنا يباتوا وينجموا، فما l'espace واسع، ينجموا la créativité نتاعهم الكل ينجموا يخرجوها هوي. يعملوها هنا في les espaces. D'accord. Merci beaucoup، يعطيك الصحة على التوضيحات، bon travail وإن شاء الله بالتوفيق في ال projet نتاعك. this is to end in fire, then we shall burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. High. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Calling out, Father, prepare as we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollow souls. I see fire. يعيشك نجيب، merci، bye bye. احنا هكا دورتنا في بيت الحوته وفات. نجم ننصحكم كان انكم تجيو، لازمكم تعديو un séjour فيها، راهو كادر ياسر شباب كيف ما لاحظتوا نتصور. انا نقول لكم بوسات، نتلاقاو ان شاء الله الجمعة الجاية. bye bye، ciao.